بسم الله. هبتدي معاكم النهارده وصفه لطيفه جدا اقدر اقدمها كطبق مساعد لسفره جميله. ممكن احطه مع وجبه دجاج محمر، ممكن احطه مع لحوم، ممكن احطه مع اكل نباتي. في بعض الاوقات يا جماعه انا بحب اريح معدتي شويه واتعامل مع شويه اكل نباتي حلو. تعالوا نعمل النهارده وصفه بطاطس الروزماري. هيبقى عندي مكوناتها بسيطه قوي. عايزه اجيب البطاطس اللي هي زي بيبي بوتيتو او البطاطس اللي هي الصغيره زي ما انتم شايفينها، بسلقها بقشرها زي ما هي. عندي روزماري مثلا 3 عيدان روزماري، وعندي زيت زيتون نص كوبايه زيت زيتون في الوصفه دي، وتوم. انا هنا هستخدم راس توم كامله، شويه بهارات خفيفه لتتبيل الوصفه بتاعتنا وبهارات اكله، وعندي ملح وفلفل. يعني من اسهل من كده مش هنلاقي. يلا بينا نبتدي. بجيب البطاطس عندي بسلقها بقشرها بمنتهى السهوله، وتقشيرها ما بياخدش عندي وقت تماما. الطبق بتاعي بعد ما انا قشرتها، بطاطس شكلها حلو جدا يعني زي الفل بصراحه. بجيب البطاطس دي بقطعها حلقات، مفيش مشكله لو في حلقه منهم اتفتحت او كده، بس زي ما انتم شايفين بقطعها لحلقات لا هي رفيعه ولا هي تخينه عشان تفضل البطاطس عندي متماسكه. بعد ما قطعت البطاطس بجيب الطاسه وببتدي بقطع ورق الروزماري فيها. انا عايزه روزماري كتير. بقطع راس الثوم نصين زي ما انتم شايفين بالظبط، تبقى عامله زي الورده، بقى شكلها رائع في التقديم. بالاضافه ان انا لو قطعت الثوم فصوص لوحدها ممكن يتحرق مني بسرعه، فانا عايزاها تفضل كده معموله نصين. بجيب الزيت، زيت زيتون. انا دايما في الوصفه دي خلينا نفتكر احنا بنستخدم بطاطس روزماري وتوم وزيت زيتون. بكمل تقطيع البطاطس عشان بس انا حطيت الزيت عشان ما يلزقوش على بعض. يعني انا ممكن اعمل شويه واحط شويه زيت، شويه واحط شويه زيت، عشان مش عايزه البطاطس ممكن تلزق على بعضها لو سبتها من غير زيت. بحط طاسه القلي على البوتاجاز وبعلي قوي النار علشان الطاسه تسخن، فبالتالي الزيت لما يسخن يبتدي يحمر لي في البطاطس المسلوقه. انا مش هقلب دلوقتي، انا هسيبها شويه هي تحمر نفسها من جانب وتبتدي تتماسك شويه، لان هي مجرد ما البطاطس تحمر وتاخد طشه الزيت هي هتبتدي تتماسك، فاقدر ساعتها ان انا اقلبها يمين وشمال. خلينا بس عندنا شويه صبر صغيرين والاكله دي حلوه وتستحق. دلوقتي لما سخن البطاطس بالطاسه والزيت انا ابتديت اقلبها، شايفين تماسكت معايا. بقلب تقليبه بسيطه يمين وشمال وبسيبها لحد ما هي بتحمر نفسها. شايفين شكل البطاطس عامله ازاي مع الروزماري؟ مش هقلبها قوي، انا عايزه كل شويه اشوح بس في البطاطس. بزود روزماري على اساس ان الاكله دي بتعتمد على روزماري كتير، ولو لقيت ان انا محتاجه ازود زيت بزود زيت، بس انا اهو زي ما انتم شايفين الزيت عندي كافي. احاول اخليها ما تلزقش مع بعضها. شكل التومه اللي احنا حطيناها رائع. هنا محتاجه ازود زيت فزودت زيت. بقلبها تاني علشان تتحمر من كل الجوانب. ابتدت تدخل في حته التحمير وتغيير اللون. زي ما انتم شايفين التومه ابتدت تحمر قبل البطاطس، عشان كده ده اللي بيخليني اقطعها نص، ما اقطعهاش. لو قطعت فص كان زمانه دلوقتي محروق مني. خلي بالنا من موضوع التوم، لان اكله زي دي لا غنى عن التوم فيها. لون الروزماري عندي ابتدى يغير، ابتدى يقرمش. ريحه البطاطس رائعه. البطاطس دي من النوع الصحي جدا، لان هنا زيت الزيتون بيبقى بديل للزيت النباتي العادي. هتخش في حوالي من ربع لتلت ساعه. لما بقت عندي باللون ده بالشكل ده هرفعها من على النار وهبتدي هقدمها. شايفين جميله ازاي، مقرمشه ازاي.
لونها رائع. هي دلوقتي جاهزة ان انا ممكن اقدمها مع اي وجبة. ادي شكلها في طبق لوحدها، وهوريكم شكلها لما جينا نقدمها مع طبق دجاج. هنا انا بضيف لها شوية بهارات اكلة، البهارات دي شوية مملحة، ردود افعالكم هتخليني اقدم لكم افكار جديدة مختلفة مش موجودة عند حد غير عند أكلة. وألف هنا لأحلى أكلة من أكلة.